وكيلو اي حاجه تاني خلاص. انا لازم اسمع زينب. زينب دي جميل، انتوا كلكم جمال النهارده، هنسمع ايه بقى؟ اسمعي ايه؟ تمر حنه. يا سلام يا سلام يا سلام. ايه راي حضرتك يا فنانه؟ يا سلام. ايه راي حضرتك اقولها ولا لا؟ لا بصي بس، اصل هي بتقول لك ان هي ذكيه، فانا قلت يا سلام. طبعا. استني بس يا ست الذكيه، لما انا قلت يا سلام انت قلتي يا سلام. بحب الاغنيه دي بقى، بحب التمر. بتحبي التمر؟ بتحبي التمر؟ بتحب التمر. يلا يا زينب. يا تمر حنة، يا تمر حنة، خلتي بينا وبعدتي عنا. يا تمر حنة حنة، يا تمر حنة، خلتي بينا وبعدتي عنا. الورد كله كسى الجناين، وش معنى انتي انتي اللي شردة منا. الورد كله كسى الجناين، وش معنى انتي انتي اللي شردة منا. يا تمر حنة، يا تمر حنة، بالليل بنسأل وبالنهار عشان نبلغ شو الأحبة، وطلع عليهم الانتظار، ومفيش في قلبك ريحة المحبة. بالليل بنسأل وبالنهار عشان نبلغ شو الأحبة، وطلع عليهم الانتظار، ومفيش في قلبك ريحة المحبة. كنت شمعتنا، كنت نور بيتنا، كنت سامرنا ونفض سامرنا. الورد كله كسى الجناين، وش معنى انتي انتي اللي شرد منا. الورد كله كسى الجناين، وش معنى انتي انتي اللي شرد منا. يا تمر حنة، يا تمر حنة. انتوا كنتوا فين؟ انتوا كنتوا فين؟ مين اللي بيغني كنت فين وانا فين جيت لمنين؟ كنتوا فين وانا فين جيت لمنين؟ ايه ده؟ ايه الجمال ده؟ سامعه زينب؟ ايه رايك؟ أمورة قوي في الغنى. أمورة قوي وحلوة قوي وقوية قوي وجامدة قوي. مش عارفة أقول لحضرتك إيه والله، صراحة يعني على راسي والله. شايفة؟ شايفة مين قالت عليكي أمورة على قصاد أزهر؟ يعني مش أي حد. الفنانة الكبيرة. يعني. عشان طبعا. الفنانة الكبيرة، النجمة الكبيرة. نجمة. أنا بحبها يعني. وأنتِ بتحبينا كمان بحبها. أنتِ كبير والله، بتحبينا كلنا. بصوا يا جماعة، دي الملكة بالتاج وقاعدة بتحبنا وبتوزع علينا المحبة وبتشتغل بذكاء، صح؟ ذكاء أهم حاجة. الناس الوحشة بشتغل بيهم ذكي. بتشتغلي اهم حاجه بيها الذكاء. طيب